أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو والله الذي لا إله إلا هو. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الجبار المتكبر الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان ما شاء الله سبحان الله عما يشركون.
سبحان الله عما يشركون سبحان والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو ما شاء الله سبحان الله والله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق هو الله هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر.
الله أكبر سبحان الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله